السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستعرض لكم في هذا اللقاء موعد مباراة منتخب مصر القادمة ومنتخب غانا في الجولة الثانية بكأس الأمم الإفريقية والقناة الناقلة. بدأ منتخب مصر بقيادة روا فيتوريا اليوم الاثنين الاستعداد لمواجهة منتخب غانا أو النجوم السوداء في الجولة الثانية بالدور الأول لبطولة إفريقيا، والمقرر لها مساء الخميس القادم على ملعب فيليكس بكوت ديفوار. واكتفى منتخب مصر بالتعادل الإيجابي أمام منتخب موزمبيق بهدفين لكل منهما في المباراة التي جمعت المنتخبين مساء الأحد الماضي ضمن منافسات الجولة الأولى من دور المجموعات. وفي نفس الجولة فاز منتخب الرأس الأخضر على منتخب غانا بهدفين مقابل هدف في مفاجأة كبرى بالبطولة. وأصبح ترتيب المجموعة الثانية بعد الجولة الأولى كما يلي: في المركز الأول يأتي منتخب الرأس الأخضر برصيد 3 نقاط، وفي المركز الثاني يأتي منتخب مصر برصيد 1 نقطة، ويأتي في المركز الثالث منتخب موزمبيق برصيد 1 نقطة، وفي المركز الرابع والأخير يأتي منتخب غانا بدون رصيد من النقاط. ويدخل منتخب مصر مباراة منتخب غانا ورصيده 1 نقطة، وليس أمامه سوى الفوز على منتخب غانا لتزداد فرصته للتأهل إلى الدور التالي. أما منتخب غانا فليس له رصيد من النقاط، وسيعمل جاهدا على الفوز على منتخب مصر، لأن أي نتيجة أخرى سيخرج مبكرا من المنافسة على لقب البطولة، وستكون هذه المباراة مباراة نارية بين المنتخبين. ويستعد منتخب مصر لمواجهة منتخب غانا في المباراة المقرر لها الخميس القادم الموافق 18 من يناير الجاري بكوت ديفوار في الجولة الثانية بكأس الأمم الإفريقية. وتنطلق المباراة في تمام الساعة 10 مساء بتوقيت القاهرة والسودان وسوريا والأردن وليبيا ولبنان وفلسطين، والساعة 9 مساء بتوقيت الجزائر والمغرب وتونس، والساعة 11 مساء بتوقيت السعودية والعراق واليمن والكويت والصومال والبحرين وقطر، والساعة 12 مساء بتوقيت الإمارات وسلطنة عمان، والساعة 8 مساء بتوقيت موريتانيا. وتنقل قناة بي سبورت ماكس مباراة مصر وغانا في الجولة الثانية بكأس الأمم الإفريقية مع وجود استوديو تحليلي يضم كوكبة من نجوم الكرة العربية. نتمنى التوفيق لمنتخب مصر بالفوز. تمنياتي لكم بمشاهدة ممتعة، وإلى لقاء جديد.